Welcome everybody with the new series that we have spoken before. سلسلة المستر، قناة درس خصوصي. ما تنساش تعمل سبسكرايب عشان تميك شور ان انت تشوف كل الفيديوهات بتاعتنا اول باول. المرة اللي فاتت احنا اتكلمنا بشكل as an introduction يعني مقدمة. We have already discussed that we should build our confidence to make sure that we will be able to speak properly, flawlessly and in a confident way. يعني ايه الكلام ده؟ يعني احنا بنتكلم بثقة، ما عندناش مشكلة في النقاش، ما عندناش مشكلة في الكلام، كل حاجة بنتكلم بشكل واضح زي النيتيفز بالظبط. ده هيحصل ازاي؟ With a few things, it's very easy. However, it's so important. سهلة بس مهمة. طيب اتكلمنا عن ال clear pronunciation. يعني ايه clear pronunciation? That means that you speak clearly, flawlessly, and everybody will be able to understand what you're saying. يعني كل الناس اللي بيسمعوك هيقدروا يفهموك من أول مرة. يعني ايه clear pronunciation؟ يعني كلامك واضح وصريح لكل الناس. اتكلمنا عن الستريس، الانتونيشن، التون، body language اللي هي حركة الجسم، ازاي بوصل بيها المعلومات وازاي اقدر اوضح للناس السيتويشن اللي انا فيه. برضو البوز، وفي نفس الوقت البريفري والكونفيدنس. يعني ايه confidence؟ يعني ثقة بالنفس. بريفري يعني الشجاعة، ان انا يبقى عندي شجاعة ان انا اقف واتكلم قدام الناس كلها. اول حاجة هناخدها مع بعض النهاردة ان احنا محتاجين نعرف الفرق بسيط. We have to make sure to understand the difference between noun and verb. يعني ايه noun ويعني ايه verb؟ It's really easy, however it's so important. noun يعني اسم، ممكن يكون اسمك، ممكن يكون اسمي شريف، ممكن يكون اسم زي سارة. ايوه اسمه سارة مش سارة. سارة في مصر بس. However it's Sarah, it's an English name. ده اسم انجليزي. So شريف، سارة، car, door, shades يعني نظارات شمس. أنا عارف إن اسمها sunglasses بس إحنا هنحاول نقدم كل جديد هنا في البرنامج. shades يعني نظارات شمس. أي اسم noun. الverbs مختلفة عن الناونز عشان الverbs فيها action. يعني إيه action؟ يعني حركة أو فعل أنا بعمله، زي eat يأكل، drink يشرب، breathe يتنفس، smile، frown يعني يكشر ويبقى متضايق، walk run jump، كل ده verb. كل دي من انواع الverbs. طيب الفرق ما بين الناون، ليه بنعرف الفرق دلوقتي ما بين الناون اللي هو الاسم والverb اللي هو الفعل؟ علشان النطق بتاعك والستريس اللي احنا اتكلمنا عليه قبل كده. We have already spoken about the stress and when and how we should stress on the word. بمعنى ان احنا ازاي وامتى نضغط على المقاطع اللفظيه اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده برضو، اسمها syllables. يعني ايه syllable يعني مقطع لفظي. يعني ايه مقطع لفظي؟ اي كلمه مهما كانت كبيره، even if you have a long word we should cut it into syllables. يعني احنا لازم نقطعها او لازم نجزأها لكذا مقطع لفظي. والمقطع اللفظي ده بيتكون من ايه؟ وازاي بنعرف ان ده مقطع لفظي او لا؟ هنيجي لحاجة مهمة قوي من الحاجات البيزكس ان احنا we should all know and we have already learned back to school عن الفاولز والconsonants. What's the difference between the syllables, well actually in the syllables between the vowels and consonants. الفاولز اللي احنا بنقول عليها هنا في مصر الحروف المتحركة، والconsonants الحروف الساكنة. طيب هو احنا عندنا كام حرف في الاي بي سي او في الالفابت؟ عندنا 26 letters يعني 26 حرف في اللغة الأبجدية بالنسبة للإنجليزية. 5 only يعني 5 بس vowels and 21 the rest 21 actually are consonants. مهمين بالنسبة لنا ليه؟ لأن أنت لما تعرف vowels, when you know actually the vowels you'll be able to differentiate and you'll be able to define syllables. يعني هتقدر بعد ما بتعرف الفاولز هتعرف ازاي بنقسم المقاطع اللفظية، عشان كل مقطع لفظي بيبقى بنسبة 99% بيحتوي على حرف متحرك من الفاولز اللي احنا اتكلمنا فيها قبل كده. طب عندنا الفاولز ايه يا جماعة؟ A E I O U 5 letters يعني 5 حروف. Again A E I O
you, and sometimes y أحيانا بيبقى من الحروف المتحركة، وهنشرح ده later on يعني بعد كده. طيب يبقى احنا عندنا 5 حروف متحركة 21 letters consonants يعني 21 حرف من الحروف الساكنة. هناخد شوية examples كده ازاي بيفرق ان احنا لما بنقسم المقاطع اللفظية وبنبتدي نسترس. If you remember what we have discussed previously in the previous episode, you'll be able to understand what actually are the syllables. لو انت اتفرجت مع الحلقة اللي فاتت هتقدر تستوعب ان احنا اتكلمنا عن السيلابلز وازاي نقدر نحددها. اي syllable عندنا الجملة بيبقى فيها مقاطع، والمقاطع دي بنحددها على حسب الحروف المتحركة او الفاولز، لان الفاولز دي مش مجرد حروف بس، هي بتديك sound. طيب احنا عندنا 26 letters in the English alphabet، عندنا 26 حرف في الأبجدية الإنجليزية، بس المفاجئ بالنسبة لنا ان احنا عندنا 44 sounds. يعني ايه 44 sounds؟ يعني 44 صوت بيمثلوا الأبجدية الإنجليزية. 26 حرف بس 44 صوت، كتير، وهندرسها في الدروس اللي جاية ان شاء الله. It's gonna be easy as a piece of cake يعني سهلة جدا ومش هناخد فيها وقت خالص. طيب نرجع للمثال اللي احنا اتكلمنا فيه في الحلقة اللي فاتت بس بتوسع المرة دي. ناخد كلمة present ممكن تيجي بمعنيين على حسب الستريس بتاعك على السيلابل المعين. لو جينا بصينا لكلمة present it's P-R-E-S-E-N-T. present لو انا عملت stress on the first syllable يعني على المقطع اللفظي الأولاني اللي هو pre على P تحديدا، present هدية. لكن على الجانب الثاني on the other side if we stressed on، لو انت تكيت في الكلام على المقطع اللفظي الثاني اللي هو present، المقطع الصوتي الثاني او المقطع الثاني في الكلمة معناها بيختلف تماما من هدية ليقدم. قد ايه الستريس بتاعك على المقاطع اللفظية بيفرق. طيب يبقى احنا عرفنا ان المقاطع اللفظية بنحددها we can define it with the vowel sounds، وموست probably يعني معظم الوقت هتلاقي حرف من الحروف المتحركة في المقطع الصوتي اللي احنا بنتكلم فيه ده. طيب how many syllables that we have in the word present 2. عندنا مقطعين لفظيين في الكلمة دي. present تقدر تستريس على P present تبقى هدية، لو stressed أو اتكيت على آخر مقطع لفظي هيبقى present اللي يقدم. book يعني ايه book؟ كتاب. تفتكر كم مقطع لفظي موجود في الجملة دي؟ 1 مقطع لفظي واحد. لو انت لاحظت حتى ان الفاول ساوند يعني المقطع الصوتي التابع للحروف المتحركة واحد بس، book مقطع لفظي واحد. طب ايه الكلمة التانية؟ date السبيلنج بتاع كلمة date D-A-T-E. في كام حرف متحرك موجود في الكلمة دي؟ A and E. كم مقطع لفظي أو صوتي؟ only 1. طب أنا شايف إن في حرف متحرك في الآخر ده silent، ما بنقولش DT، بنقول date. كلمة تانية هتوضح لنا الأمر أكتر وأكتر. my student الطالب بتاعي. my team الفريق بتاعي. my program البرنامج بتاعي أنا. طيب في my تفتكر كام مقطع لفظي موجود فيه؟ my 1 لأن في مقطع صوتي واحد بس موجود في الكلمة دي. طيب apple يعني ايه apple؟ تفاحة. تفتكر في كم مقطع لفظي؟ apple 2 we have 2 عندنا 2 مقطع لفظي في كده. يبقى احنا بنقسم الكلمة مش على أساس الحروف المتحركة لكن بالصوت بتاع الحروف المتحركة دي،
مش عشان احنا عندنا حرف متحرك فيها. طيب كلمة تانية banana. banana. 3. We have 3. banana. banana يعني موزة. Okay. beautiful. beautiful يعني ايه beautiful؟ يعني جميل. لما اقول I can see a very beautiful girl، انا شايف بنت جميلة. كم مقطع لفظي موجود عندنا؟ beautiful. beautiful. 3. عندنا 3 مقاطع صوتية في الكلمة دي. economical. economical يعني ايه economical؟ يعني اقتصادي، جاي من كلمة economy. economy اقتصاد، اقتصاد البلد. economical. كم مقطع لفظي تفتكر في economical؟ economical. 5. عندنا 5 مقاطع لفظية. كويس قوي. لحد دلوقتي احنا عرفنا المقاطع اللفظية. لو انت عندك اي كلمة بتقسمها على حسب المقطع الصوتي. المقطع الصوتي مش شرط ان يكون فيه حرف متحرك او vowel في الجملة علشان تقدر تقسمها. الاهم والاهم من ده مش ان احنا نعرف السيلابلز على قد ما نعرف which syllable that we should stress on. يعني اي مقطع لفظي احنا محتاجين نسترس عليه او نضغط عليه في الكلام. طيب لو الكلمة فيها مقطع لفظي او صوتي واحد بس، اكيد ده اللي انت هتضغط عليه او هتسترس on by default، يعني بشكل طبيعي او بشكل تلقائي، مش محتاج spontaneously، يعني بشكل تلقائي. spontaneous يعني تلقائي، يعني انا بتكلم بتلقائية، انا مش بفكر او مش بحسب اي حاجة. طيب يبقى احنا لو جملة فيها مقطعين او اكتر من مقطع زي beautiful فيها كذا مقطع صوتي. اي مقطع صوتي اللي احنا المفروض نستريس on او نضغط عليه اللي في الاول beautiful. يبقى احنا بنحدد وفي كل كلمة بيبقى فيه مقطع لفظي هو ده اللي بيبقى الأقوى. that's more stronger. bolder يعني الأوضح والأقوى. and I should stress on هو ده اللي بيبقى أقوى حاجة وبيبقى أقوى واحد، ده اللي احنا المفروض نضغط عليه وبيخلي الموضوع عندنا أوضح. زي كلمة perfect يعني مفيهوش أي غلطة، تمام، مفيش أي غلطة فيه وهو شكل تام. اما اقول لك مثلا انا عملت النهارده what I've done today I've went shopping and afterwards I went back home and I've cooked a meal. يعني انا بعد ما خلصت الشوبينج وبعد ما خلصت الحاجه بتاعتي روحت البيت وعملت اكل وظبطت نفسي. so الرد بتاعي او الريسبونس بتاعي يقول لك ايه؟ perfect. what you've done is definitely perfect. اللي انت عملته ده ممتاز جدا. قدرت تسمع ان في الاول مقطع لفظي لو انت ملاحظ perfect عملت stress on the first syllable على أول مقطع لفظي بالنسبة لنا، وده ساعدني في إيه؟ محدش سألني سؤال مهم أوي. إحنا ليه أصلاً بنسترس على المقاطع اللفظية دي؟ بتفيدنا في إيه؟ What's really important? Why it's so important that much إن إحنا نسترس on أو إن إحنا المهم بالنسبة لنا إن إحنا نضغط أوي أو نسترس أوي على المقاطع اللفظية دي؟ بتفيدنا في إيه؟ Why it's so important? 1. emphasis. يعني ايه emphasis؟ يعني عشان أأكد على حاجة معينة، عشان أنا أأكد لك معلومة معينة عندك، أقول لك it's such a beautiful day. حسيت إيه من كلامي؟ إن اليوم ده جامد جدا، اليوم ده حلو قوي. يبقى بستخدم الستريس وبضغط على السيلابلز على قد ما أقدر علشان أدي المعنى المطلوب أو أوصل الفكرة اللي أنا عايز أوصلها، عشان بستريس على حاجة معينة. such a beautiful day. طيب beautiful هتلاحظ ان اول syllable واول مقطع لفظي هو ده اللي احنا عملنا stress on. it's a beautiful sunset يعني غروب شمس. كلنا بنتجمع قدام غروب الشمس وبنتفرج على المنظر ده. it's just a beautiful view يعني منظر طبيعي. okay. another word كلمة تانية ridiculous
يعني ايه ridiculous؟ يعني سخيف. أو something stupid. stupid يعني أحمق أو غبي أو حاجة it's not that good. ridiculous. تفتكر أي مقطع لفظي من كلمة ridiculous أنا عملت stress on. ridiculous. تاني مقطع هو ده اللي أنا عملت stress on. like it's just this ridiculous idea. دي فكرة مش لطيفة خالص وفكرة حمقاء. أو I can't wear that. I can't wear this. أنا مش هقدر ألبس اللبس ده. I will look ridiculous. هيبان عليا إن أنا شكلي غير لائق أو مش كويس. يبقى المقاطع اللفظية اللي احنا بنتكلم فيها دي why so important؟ علشان خاطر بتساعدنا في ان انا اوضح فكرتي اكتر، الموضوع بيبقى واضح اكتر. الامفاسيس، ما تنساش كلمة امفاسيس مهمة قوي قوي، باكد على حاجة معينة وعايز اوصل لك فكرة معينة. المحاضرة الجاية ان شاء الله هنتكلم عن ازاي نقدر نديفاين يعني نتعرف ازاي تعرف اي مقطع لفظي انت محتاج تستريس اون او تضغط عليه علشان توصل اللي انت عاوزه. اهم حاجه ما تنساش تعمل سبسكرايب. الصفحه بتاعتنا درس خصوصي، ما تنساش المجموعه بتاعتنا. ميك شور قبل ما امشي هقول لك على فكره، قبل ما نمشي خلي معاك نوت صغيره، نوت بوك يعني كراسه، خلي معاك كراسه صغيره كده تحطيها في شنطتك، تحطها في جيبك، معاك قلم صغير بتاعك مش عيب خالص. اي كلمه تقابلها في الشارع سواء مكتوبه على بانر، سواء مكتوبه على محل، مكتوبه على مبنى، اكتبها وهقول لك نعمل ايه بعد كده. ميك شور ان انت المحاضره الجايه تبقى جاهز على الاقل ب10 كلمات او ب15 كلمه انت وشطارتك، وانا هقول لك هنعمل ايه بالظبط، ايه الديكشنري اللي احنا هنستخدمه من هنا ورايح، بحيث ان انت كل يوم تميك شور ان انت يبقى عندك حصيله لغويه vocabulary، علشان الانجليش من غير vocabulary ما ينفعش. ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم. Thank you very much everyone. I will be waiting for you the next episode. Don't forget to subscribe as I've told you before. Thank you very much. السلام عليكم.